بونجور. نحن بدنا نكفي الريفيزيون. اليوم بدنا نحل الاكزرسيس 1 باج 9 اللي كان تعطيكم اياه ديفوار. عم بيقلي بالاكزرسيس اكري اون لاتر لي نومبر سويفون. عندنا هود النومبر بدنا نكتبهم اون لاتر، هن عندنا موجودين اون شيفر. حنبلش باول نومبر 635. مثل ما شايفين هذا النمبر هو 3 شيفر، يعني فيش داعي اقسم لكلاس، هو عبارة عن كلاس واحد اللي هو الكلاس دونيتي. عندي الشيفر دونيتي، الشيفر دو ديزان، الشيفر دو سنتين. بنبلش مثل ما اتفقنا دو غوش ا دروات. نقرا 600 هذا بالسنتين، نكتب 600 بنكفي 30 5 635. تاني وحدة عندنا 7000. عندنا هذا النمبر اللي هو هلا اول شغله بنلاحظ انه اكثر من 3 شيفر، هو عباره عن 4 شيفر. فنحن اول شغله بنعملها بنقسم الكلاس. بنبلش لنقسم الكلاس بنبلش دو دروات ا كوش. نعد كل 3 شيفر بنحط تري 1 2 3. بيبقى عندنا شيفر واحد، هذا كلاس لحاله. هلا بنبلش دو غوش ا دروات بنقرا النمبر. هون قرينا 7 نحط نكتب 7. الكلاس للسات شو هو؟ هي تاني كلاس بقلب تاني كلاس، يعني الكلاس اللي إلها هو سات ميل، هي بكلاس الميل. خلصنا من الكلاس تاع الميل، بننتقل هلا للكلاس اللي بعده اللي هو الكلاس تاع الانيتي. بنشوف شو عنا هون. بنقرا 200 بالديزاين ما في شي، يعني 200 بننط دغري للانيتي 3. هيك بكون خلص. اللي بعده عنا هذا النمبر كمان عنا أكتر من 3 شيفر، فنحن بدنا نقسم الكلاس. بنبلش دو دروات أكوش مثل ما اتفقنا 1 2 3. طلع عندي 2 كلاس. أول كلاس اللي هو الكلاس دونيتي، تاني كلاس اللي هو الكلاس دو ميل. بنبلش نقرا دو دروات دو غوش أ دروات. عنا هون 174 بنكتب 174. بدنا نشوف في أي كلاس بالكلاس 2000، يعني 174 بنرجع خلصنا من الكلاس 2000 الكلاس اللي بعده دي سنتين زيرو ديزان زيرو، بيبقى عندي 3، يعني 174 3. النمبر اللي بعده نقسم لكلاس. هلا كل 3 شيفر 3 بيبقى عندي هذا الشيفر لحاله. يعني هون عندي 3 كلاس، كلاس دونيتي، كلاس 2000، كلاس 2 مليون. بنبلش هلا دو غوش ادروات 4. نكتب قرينا 4 بنكتب 4 بهلي بأول كلاس دو غوش 4 اللي هي بالكلاس تاع المليون، يعني 4 مليون. بنرجع بنروح على الكلاس تاع الميل. عندنا 78. ليش 78؟ لأنه السنتين هي زيرو، يعني ما في سنتين بقلب الكلاس تاع الميل. نكتب له 60 18. بأي كلاس؟ بالكلاس تاع الميل 78. بيرجع 430 بهذا الشكل. بنكفي الباقيين بهذا الشكل. بيطلع لنا هلا النمبر اللي بعده 42 مليون 100. عندنا 3
classe d'unité, classe 2000, classe de millions. بنبلش de gauche à droite 42 millions. الكلاس 2000 كله زيرو. بيرجع كلاس d'unité 100 نكتب 42 millions 100. الكلاس النمبر اللي بعده بنقسم لكلاس. بيطلع عندي كلاس دونيتي، كلاس 2000، كلاس 2 مليون، كلاس 2 مليار. بنبلش دي غوش اتروات. 35 بالكلاس 2 مليار يعني 35 مليار. بيرجع 41 بالكلاس 2 مليون بنكتب 41 مليون. 41 مليون. بيرجع 32 بالكلاس 2000 لأنه زيرو هون عندي زيرو سنتين 2000 هي زيرو 32000. آخر شي عنا 51. هيك بكون خلص هيدا السؤال. اليوم نشرح كمان فكرة جديدة اللي هي الإكريتير أون شيفر. رح نعطي إكزامبل. الإكزامبل اللي عندي إياه هو 300 مليار 35 millions 2050. هون بدنا نركز شوي. بنبلش نقرا دو عادي مثل دو غوش ادروات. النمبر اللي بقراه اول شي بحط الكلاس اللي له، يعني حسب الكلاس اللي له. نحن بنعرف انه اكبر كلاس عندنا ياله كلاس 2 مليار، بيرجع لكلاس 2 مليون، بيرجع لكلاس 2000، بيرجع لكلاس دونيتي. الكلاس 2 مليار في قدامه كم شيفر بده يكون في قدامه؟ 9 شيفر، يعني 9 كازيه. الكلاس 2 مليون بده يكون في قدامه 6 شيفر، والكلاس دونيتي 2000 قدامه 3 شيفر. الكلاس دونيتي ما في قدامه ولا شيفر. خلينا نشوف. نقرا 300 نكتب 300. الكلاس هو مليار. مليار يعني انا في عندي قبله المليون اللي هن 3 شيفر. unité de million، dizaine de millions، centaine de millions. بيرجع عندي 3 شيفر اللي هن الكلاس 2000، unité de 1000، dizaine de 1000، centaine de 1000. بيرجع عندي الكلاس d'unité، unité بقلب الunité، centaine بقلب الديزان بقلب الunité، وديزان بقلب الunité، centaine بقلب الunité. هلا هذا لانه قريت مليار يعني بيكون في عندي 9 شيفر، يعني 3 كلاس. 300 مليار عبيناها. نجي 35 مليون. 35 مليون يعني بخانة المليون. 35 يعني السنتين مش موجودة، يعني هي بتكون زيرو. 30 موجودة هون بقلب الديزان لأنه اللي 30 هي ديزان. 35 مليون. أما إذا مش قايل لي الكلاس 2 مليون فأنا بيجي بعبي كله زيرويات. نرجع من بعدها 2000، يعني بالميل ما في عندي إلا unité اللي هي 2. الunité هون موجودة، هاي الunité 2000. طيب ديزان 2000 والسنتين 2000 شو بدي أعمل فيهم؟ بنعبيهم زيرو. بيرجع عندي 50. 50 يعني ديزان يعني 5 قدامها زيرو. طيب هل قبل السنتين شو بدنا نعمل فيها؟ نعبيها زيرو. بهذا الشكل نحن بنكتب اون شيفر.